ديح ما ونا بس إحنا زلنا نحن إنا دك نستي تبدلنا لنا إنا وشتنا بفلا قاعد عرب زلخن دك نستي مالتي أنت قاعد مكان أنا تبغى أب نفسي أتخرج أخلق مالتي بتعمل أزنبع مالتي زيادة يعني مار سمعنا زيادة تفوتني مش ده يا حالك زي ذكريات خانك مالتي نفسي دربي أمسته أب كل نجارات ودي قمرتي بزيك همسته حق ترى خلوا ولفي بلي مسته بتعمل ستنا زين مرت ذلكني ذكرينا مساعد أخي روتيه سخكو قبض بكو أخي تمام سبلت عمبات مسلق علاتكم بوجه لك تصفيت أورطي الكني حجون نسخ تصفيت أورطي مغنياتو أتعمبات مسل أدلاتك صدق لسخ لك أدي خامك أدي خصبو مع تلاتك دتصبي أخو فاميلي اللو دتصبي أخي كل نقر اللو شجركا أبز متينا نبع خلنا شجرنا زرد الناس يبلن مالي مسفسنا نبز لايف متينا تاش من قبر مالتي سلازي السخي you are strong بتعمي خو بس يعني قنجو نبعد كخر بفصم تأمر يدلني بفصم ولا ترافني ولا قبرني because از ماس ميداي بوشت انا نكالينا حر نابرك خلها فشخ نابرك تخلو الجزينة بتحنا دلنا يعني قنجو زيدي بناتش بكزابير بيش هالو بقى برجالي زش مارتنا ماريامن بناتش እንዳታለቅሽ زابير كايت بخي بفصم تأمر بخيات ناتك سمع زبار ايدلني كري ايدلي بقى صغن نك سمع ايدلنيش يخيل لك لله وي انا فكر ندق انهي واي فلتكي واي روتيي تسواخي كله اسخبت عمي خبا بس اللي نيركب زيادة بس انت ما تكسع قاعد بدرجة بس يحزر زيادة سمعني زيادة مكرتي السخة مالت ترجعها لخي نايمة تشرشة you are strong دخونا يخون بزي قدس مالتيو نعخو لأكز نقر يلن بليز حال نقر كم عدك زخ نقر مالتيو نعي مرايني تمام أكم يكون تات نيرة زخول لقات هاريت زخول خمزي زخول خمز خبلنا خلو دم انباي نبعني دم نعي برايني سوق لك منعي تملكتني ورتخ منات درجات بس حلالك حسابي زيادة السخاف نفع معك تقول نسيتي أخي كوبازي خطعني قدر فيه أسدت كينكي أدي أخي شركة قبل الله خلخي دخونا عنك بزعبة خاصة خد نقرأ أخر لك مالتيو كل زي إزبك بأخي ولا شحق زي صرفتي ولا شحق زي دس بالك صرف النعي بليز نهر نعي تفوت إنه خنكي رأي إنه مرعي صار كتأمتني أنا زحلف كوي وبات بتذكريه أتخمن عنتي هو تحليفات ذكري مش ده زيادة وفتصوم تأمر رأس خزبال كم زي ردن كيتبلو كل زي قنع بالي you are so strong بتعم يا أخو بس بتعم مزيديناتي مناتو أب زي شجري أب قلنا يكون كمالتيو أي تنكفاز قلعة بتعم أحمق صار قدفان دمرك أب قلنا يزخون كل زي حجون أنت قاعد مكان بزي قرص يردني because you are بقى خمس مشهر لو قال زي لزخون كي تسمعك أو وش تأخر نجارات قالو معناته خلاتنا أبز ماس ميدا متينا دقرفنا نجار نبر كل زجماتنا تقطع تيرو زول أب حمام